السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيت نقدم لكم يعني ماشي وصفة، كاين لي حاجة زعما تسهل عليكم الأمور في الطياب، جيت نوريها لكم parce que أنا وراوها لي، جيت نوريها لكم. حطوا شوية ثوم هكذا كيما راهو فوقو هكذا الثوم، surtout في حاجة تاع حمرا. عندي فلفل هذا كنت غليتو، تحبوا تفوروا تغليوه باش يقعد فيه شوية ما هكذايا، نحطوه دوك نواسيه بالاخر هكذا. حاولوا دوك نحطو لداخل. حاولي كان حطيتو فلفل، ها فلفل، هاوليك الثوم. دوك هنا واش حنزيد له؟ نزيد له شوية زيت، نزيد له شوية زيت. الزيت نديرو شوية، ها شوف، ها شوف، غير شوية هكذا. ودوك نرحيه. هذا واش فيه هذا؟ يعني ماشي وصفه، يعني حاجة ثانية وريتها لكم. هذه درت توم شوية فلفل هذا الاحمر حلوة، ولا تقدروا هاد الطريقة تقدروا ديروها même بالفلفل الاحمر، ولا تخلطوه الاحمر والحلو والثوم وتحطوها في البلاره في الفريجيدير كي طيبوا زعما حاجة حمراء في تاع الثوم. ولا صدقوني surtout المراة اللي خدامه والله غتجيها سهلة. ان شاء الله تعجبكم الوصفة. دوك نرحيها ونوري لكم كيفاش تجي كي la purée. هاي النتيجة كي رحيتو كاش ولا، هاي ليك. ان شاء الله تجربوها ان شاء الله. شوفوا التقل كيفاش، شوفوا ها شوف، هاي ليك. شتو ليه والله غير صدقوني غير تسيبوها سهلة. ها هاي ليك هكذا. دوك هنا واش حنزيد ندير لها؟ نحطها في بلاره تاع الزجاج ونغطيها ونستعملها، نحطها في فريجة ونستعملها كي طيب حاجة حمراء ولا surtout اللي فيها الثوم وفي العكري، والله غير الخدامة غير تجيها سهلة. هاي ومن بعد كي نديرها في بلاره ان شاء الله نزيد نوريها لكم النتيجة. درتها في بلاره اللي قلت لكم عليها، هاي ليك شكل جات. دوك هكذا نقعدو غير نقلقوا عليها ونحطوها في فريجيدير. صدقوني ولا غير تجيكم سهلة surtout المراة الخدامة. هاي الوصفة تاع اليوم خفيفة برك، ماشي وصفه يعني نقولوا astuce يعني هذه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في حصة القادمة ان شاء الله. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم.